بالمطعم؟ ايه. دقيقة خليني اشوف شلون طالع حالي يعني. هيك مو؟ طالع علي طالع؟ طالع. اكيد؟ نعم. يلا دي. ما طلعنا، ما طلعنا غير. ها؟ ما طلعنا. طلعتم ها؟ لا ما طلعنا. شلون ما طلعتم؟ راح اصورك ما عليك. ها؟ ابو حميد زكاتك الشباب لانه صار لهم 13 خذ لنا صوره مع الكل. لا التليفون اذا هو كويس انا بعطيه تليفون. إيه، هلا صور. افتح لي الكاميرا. خلص انت بتنزل لي اياها كلها. الهاتف هذا التصوير مو كويس. الله يسلمك اياه. معلش لو عدى رقمنا تنتين بيها. والله بده سنين لحتى يخلص. ليه؟ هسه وين حطيته انت؟ ما انت حاطه على غير برم. حطيته على الفيديو. يا عمو امانه جدو. امانه يا عمو. اها. جدو امانه يا عمو.